بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله. يا نور يا الله يا رب يا نور. يا الله يا عليم يا نور يا رحمن. يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط. يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض. يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع. يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب. يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل. يا ولي يا قوي يا ولي يا متين يا ولي يا ولي. يا حميد يا حميد يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدي. يا محصي يا حميد يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدي. يا مبدئ يا حميد يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ. سبحان الله الذي ملء ما خلق. سبحان الله الذي ملء ما خلق. سبحان الذي عدد ما في الأرض. سبحان الذي ملء ما في الأرض. يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع. يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع. يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله. يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا فتاح يا نفاح يا مرتاح. يا طالب يا غالب يا أواب يا قوي يا قوي يا قوي يا متين يا قوي يا ولي. يا متين يا متين يا متين يا قوي يا متين يا ولي. يا ولي يا قوي يا ولي يا متين يا ولي يا ولي. يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن. يا الله يا مذل يا سميع يا بصير. يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله. يا نور يا الله يا
يا نور، يا الله يا عليم يا نور يا رحمن، يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط، يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض، يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع، يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب، يا مجيب يا كريم يا رقيب يا جليل، يا ولي يا قوي يا ولي يا متين يا ولي يا ولي، يا حميد يا حميد يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدي، يا محصي يا حميد يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدي، يا مبدئ يا حميد يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض، يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع، يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع، يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله، يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، يا طالب يا غالب يا أواب يا قوي يا قوي يا قوي يا متين يا قوي يا ولي، يا متين يا متين يا متين يا قوي يا متين يا ولي، يا ولي يا قوي يا ولي يا متين يا ولي يا ولي، يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن، يا الله يا مذل يا سميع يا بصير، يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير، اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.